السلام عليكم. انا تاع نيوتن. ميثود واحده اخرى باش نخرج البولينوم. المهم اول حاجه كن كنحطو لي بوين اللي عندنا كاملين. اكس 1 اكس 0 تيغال 0، اكس 1 تيغال 1، اكس 2 تيغال 2، اكس 3 تيغال 4. كل وحده كنوضعو ليها شحال كتساوي، كتساوي ليماج نتاعها. تيغال 1 if x 2 est égal à 2 if x 3 est égal à 4 est égal à 5. Après اش كنديرو كنحسبو لي ديفيرونس ديفيزي ديال كل دو بوين. كل دو بوين كنحسبوهم بحال اللي هي كل دو بوين. if x 0 x 1 if x 1 x 2 if x 2 x 3. شحال ما كان عندنا نومبر ديال لي بوين كنحسبوهم كاملين، واخا يكونوا عندنا 100 ولا شي حاجه خصنا نحسبوهم كاملين، حيت حيت جميع الريزلطات تحتاجهم ابخي باش تصاوب البولينوم. باش كتحسب هاد اف اكس 0 اكس 1 كتساوي لك هي اف اكس 1 موان اف اكس 0 سور اكس 1 موان اكس 0. هادي ساهلة باش تحسب، هي 1 موان 1 سور 1 موان 0 تيغال 0. دونك نجيو هنايا كنحطو 0 هنايا، كنعاودو نحسبوها كتجيك 1. هنايا كتجيك 3 سور 2. ابخي نجيو كنحسبو دو بوين دو بوين. هنايا كتجيك اف اكس 0 اكس 1 اكس 3 حيت رجعت كتلي بين 3 بوين اللي هما اكس 0 اكس 1 و اكس 2. عاوتاني هنايا ما بين اكس 3 اكس 2 اكس 1 اكس 3 اف اكس 1 اكس 2 اكس 3. هنايا اف اكس 0 اكس 1 اكس 3 كتجيك هي اف اكس 0 اف اكس 1 اكس 2 موان اف اكس 0 اكس 1 سور لي بوين البوين الاول والبوين التالي اللي عندك هي اكس 2 موان اكس 0. هاديك كنحسبوها شحال كتجي 0 1 موان 0 2 موان 0 هي 1 دومي. هاي الثانية شحال كتجي؟ الثانية كتجينا 1 سور 6. عاوتاني اخر وحدة غادي تكون جمع لنا جميع لي بوين اللي عندنا هي اكس 0 اكس 1 اكس 2 اكس 3. كتجينا هي اف اكس 0 اف اكس 1 اكس 2 اكس 3 موان اف اكس 0 اكس 1 اكس 3 سور اكس 3. البوين التالية موان البوين الاولى يجينا موان 1 سور 12. دابا باش كنجيو نحدو البولينوم اللي هي الهدف نتاعنا، كنجيو كنمشي لهنايا 1 سور 12. كناخدو هاد الصف الاول ديما واللي كنخدمو عليه، وكل ريزولطا كتعتبر الاخر كتلي هي البوان. مثلا موان 1 سور 12 هادي هي كا تيغال الاكس كا. دونك غتبدا من زيكس من البوان ان موان زون تيعاود ما غاديش تحسب البوان ان. حنا غادي نشوفو
moins 1 sur 12 غتجيك هي moins 1 sur 12 fois x moins xk هادكا من 0 0 ل 2 0 1 2 ديما كا ما بين 0 n moins 1 بوان. دونك ما عمرك ولا غادي توصل للبوان التالية. دونك موان اكس كا هي 2 هي موان اكس 2 فوا اكس موان اكس 1 اكس موان اكس 0 بلوس ان دومي اللي هي الريزولتا الثانية اللي عندنا فوا اكس موان اكس 2 موان اكس 1 فوا اكس موان اكس 0 عاوتاني عندنا 0 موان اكس 1 بلوس اف اكس بلوس اف اكس 0 اللي عندنا هي التالية. دونك غتجينا ريزولتا توتال ناقص اكس موان 1 x moins 2 plus 1 demi x moins 1 plus 1 وغادي نكملو الحساب وصافي شحال ما خرجت لنا. بالنسبة دابا بقاتنا في هاد الشابيتر ليرور حيت كما عارفين خصنا حنا نلقاو شي بولينوم دايز بجميع لي بوين مي هو فريمون ما غاديش امبوسيبل تلقى شي فونكسيون غادي دير شي فونكسيون اللي غادي دوز جميع لي بوين. ديما غتلقى كاين واحد ليرور بين البوين وبين الفونكسيون اللي عندنا. دونك سهله اللي غتديفيني اللي كانوا عندنا بوين ديستانك دو ا دو كيديفينو هو او دو اكس est égal f de x الفونكسيون اللي كنقل الفونكسيون اللي عندنا لي بوين لي زيموج تاعها مون بي دو اكس. البولينوم اللي درنا لها كنحاولو نقربو البولينوم اللي لقيناها باغ ميثود ديال لاغرانج ولا نيوتن كنحاولو نقربو الفونكسيون حقيقية. هذا هو ليرور. باش نلقاو ليرور مكاينش باش نلقاو ليرور كاين تيوريم كاين كورولار. تيوريم كتقول لك الا كانت عندنا اف بارتينس كلاس ان بلس 1 sur ا بي يعني اف كونتيني ديريفابل n plus 1 fois alors il existe واحد كسي tel que l'erreur de est égale fn plus 1 dérivé n plus 1 fois n plus 1 fois p de x p de x. هادي تو سامبلومون امبوسيبل زعما تلقى بها دي فالور نيميريك. راه كنحاولو نابروشيو ليغور في واحد لانترفال راه كنخدمو واحد الكورولار ديال هاد التيوريم كو ليرور كنحاولو نديرولو واحد الانترفال tel que سيب ديال ديك الكواس ديال ديك الفونكسيون ديريفي ديال الفونكسيون ان بلس ان فوا
avec h est égal au max de x plus 1 moins x. هادو باش كنحاولو نلقاو شي انترفال كل ما صغار كل ما كان داك الشوا ديال داك الفونكسيون مزيان.